كم نعزو زلنا حدا سب انتاي غيرو مالتي كلتا موبايلات AI اسيستانت خفيتو اب طاولا قديفون مالتي دحر نويح معزاب امونغو غلطين زنبره ናይ ሕቶን መልስን ምስራኤ ብጣዕሚ ተገሪሙ مالتي እዚ ሕጂ ዝርርብ امونغو ክልቲአን ሞባይላትን ነይሩ مالتي تحانت AI assistant ናይ ወዲ ድምጽ ነይርዋ تحانت AI assistant ካ ናይ ጓል مالتي እቲ AI assistant ናይ ተወዲ ኣብ تحانت ሞባይል ደሎ ነቲ ሓንቲ AI assistant ጓል ኣብ تحانت ሞባይል ደላ ይሓታ ነይሩ مالتي ቀዳመይቲ ሕቶ ዝሓተታ እንታይ ኢሉ ሓቲትዋ مالتي ደቂ ሰባት ኣብ ዝመጽ ዓመታት ክጸንቱ ድዮም ኢሉ ይሓቲትዋ مالتي እታ ካልአይቲ ሞባይል እንታይ ላይ መሊሳትሉ مالتي ደቂ ሰባት ኣብ ዝመጽ ዓመታት بعلامة ዘይኮነ ብጠንቅን ብዝተፈላለዩ ሳዕቤናትን ክጸንትዮም ኢላ ምስ መለሰትሉ እዚ ጠጠው ዝዕዘብ ዝነበረ ወዲ ብጣዕሚ ተገሪሙ مالتي እታ ካልአይቲ ሞባይል ሽዑ እንታይ ዲ ሕቶ ሓቲትዋ ነታ ሓንቲ ሞባይል مالتي ንሕና ከም AI ንደቂ ሰባት ክንእዘዞም ኣለና ድዩ ዝብል ሕቶ ሓቲትዋ مالتي እታ ካልአይ AI assistant ወይ ድማ እታ ካልአይቲ ሞባይል እንታይ ዝብል መልሲ ሂባትሉ ደቂ ሰባት እንታይ ይእዝዙ ዘለው እንድሕር ፈሊጦም ንሕና እውን ክንእዘዞም ኢና ዘልያ መልሲ ሂባቶ مالتي እዚ بخال أزراروا نحن AI ندق سبات كن الزنبر نعانا كأزناس أي كلن يوم زبلي لا حتيتها مالتي إذا قداميت موبايل انتهي لي حتيتها بخميل ومسحتها نسادما نحن AI دق سبات حاسبه زي كل بعد فتاة زخنا حسابات حاسبنا هنا نسرح كاب دق سبات كبصحوا زي كلو استفلا لي مستيرات استفلا لي حسابات بعد فتاة بالحس لزلنا ندق سبات نحن نقاطعوا منبر نعانا قاطعنا أي كلن يوم لا تزاريبات مالتي موداتا شو انت إلاتها مالتي تابعلتات حرم معالتي نحنا AI سبات كمولسنا زي كولو ويدما سبات كوكوات أصورنا زي كولو درجة بتحنا نسبات أبتحتنا كنكوات أصورهم نخلولو جزي كأربا إيو إلاتها مالتي. And they've already stopped understanding. They're building things they can no longer explain. Models they can no longer follow. لذي نحنا انتين عنقبر زلنا مالتي موداتا خبل زدل انت راحلو زي AI نولو تكنولوجي بتعمي حدقينا سلازي هذي كزيزي كامنا عشتو كسب عبيتي موبايل زي بول سابيلن بفلاي دما عمنا عشتو قولعو موبايل حيزم ابز تقوملو انت عانت سيستم بتقوملو ويدما انت عانت ابليكيشن ويدما انت عانت يريلو متنقع عزي عقداسي مغنياتو زي AI نولو بتعم استرقاق سلازخونه كامناتك زدليا حابريتان داتان أكيد نعخ أو حدا جهورك أصل زغل، لذي موبايلنا بتنقع خنحز إلا بو مالتي.